تفضل. السلام عليكم، معكم يونس بن ملال، اكبر قواص في العالم. ان شاء الله المنتخب المغربي غادي يربح والصبليون اليوم غتاكل معنا الرفيسه وكسكسو عاد ديال الصباح، وانا نقوص عليهم. صافي. التقويصه ديال بصح، كيما قوصت على كندا راني نقوص على الصبليون، وان شاء الله حنا مربوحه ان شاء الله عندنا حنا المغاربه. وجه شي كلمة للمغاربه. تنوجه كلمة للمغاربة بكل صراحه، كاس العالم فالخير على المغاربه. علاش؟ لان كاس العالم ورانا بان حنا تنحبوا الوطن ديالنا وباننا حنا يد وحده. باش تشوف مغربي غادي تتقاتل على ال ticket من المغرب حتى لقطر، عرف بان الروح الرياضيه، كون ما كانش الروح الرياضية والروح الوطنية ما غيمشيش الانسان يدير المجهود ديالو باش غيمشي حتى لقطر ويمشي مسكين يومين 3 ايام باش يتفرج في المنتخب المغربي. من هنا تنقولوا بالله حنا نبقاو ديما يد وحده، وعاش الملك.